والله واحد يقابل ذولا أهل الدنيا ويبكي عليهم. يعني هاي مرأة يعني تتباهى بجسدها، شنو هاي؟ هذا نهاية القبر. هاي باكر شو تقول الله؟ عندنا رواية يقول يؤتى بامرأة من أهل الحرام يوم القيامة تقاد إلى النار، فالله يقلها، الله يعاتبها، يقلها أمتي فلانة، أنت فلانة، ليش قضيتي عمرك بالحرام؟ ولقد وهبتك جمالا، أنا سويت الجميلة. فتقول له بسببك، تعترض على الله، تقول له أنت من وراك. قال لها شلون؟ قالت له أنت خليتني جميلة وفاتنة وأنا انغريت بجمالي، فأنت لو مخليني قبيحة ما حد يقلبني. فيقول الله عز وجل آتوني بمريم، جيبوا لي مريم. فتجي مريم، يقولها أنت أجمل أم مريم؟ قال لها لا مريم. قال لها ليش عابدة؟ هاي عبد ساتش مالك. شوف.